السلام عليكم الاخوة الاخوات، كي راكم دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، ان شاء الله يا ربي نتمنى يعجبكم. المهم بغيت نشارك معكم كيف كتعجبني القهوة ديالي، كيف كنديرها في الدار ديالي ملي كنكون في الدار، نصبح في الدار. كما كتشوفوا عندي هنا هذا شوية تاع الزعتر، على حساب انا حيتاش غادي نديرها شي حاجة غير واحد الكاس. المهم كل واحد كيستعمل القيس ديالو. هذا شوية تاع السكينجبير، وهذه القرفه، وهذه واحد الحبة ديال الهيل، وهذه القهوة بطبيعة الحال. وعندي هنا كما كتشوفوا الماء. المهم نبداو على بركة الله، بسم الله. ودائما الواحد يسمي الله، بسم الله. انا هكا تعجبني الصراحة القهوة، وكنشربها بلا سكر بلا حليب. تقريبا هكايا تعجبني، تجي شوية قاصحة. كان با مسكين الله يرحمه كيبقى يضحك عليا، كيقول لي ما كندير القهوة قاصحة. المهم انا كتعجبني قاصحة، وغادي نسدها. وهنا فين غادي ندير، المهم نسدها ونتلاقاو كما كتشوفوا. بعد ما سديتها، المهم حيتاش انا كنصور بيد وكان نوجد بيد، شوف كندير هادشي هذا هنا. ملي كتطلع القهوة كطلع فيه، ما كنطبخها ما والو، راكم عارفين ملي كتطلع كاملة راه هي هذيك صافي. وغادي نديها ان شاء الله يا ربي طيب، ومنين طيب نتلاقاو تشوفوا الكويس ديال القهوة كي كيجي. المهم القهوة ديالي بعد ما كتوجد راه كتجي على هذا الشكل هذا. انا كما قلت لكم كنشربها كحلة. ايوا هادشي اللي كنقبلوا عليه هذا الفطور ديالي ديال نهار الجمعة ملي كنصبح في الدار. كيعجبني ديما ملي كنصبح في الدار كيعجبني الفطار بالبيض. ايوا هذا كومير. ايوا هادشي اللي كاين. بصحة فطوركم اخوتي وخواتاتي، وفضلا ليس امرا دائما كنقولوا ونعاودوا. الا عجبكم الفيديو تعليق like abonner باش يبقى يوصلكم كلشي، وعاونونا على القناة نطلعوها ان شاء الله يا ربي. وهذا ما كان نهاركم، مبروك وجمعه مباركة، والسلام عليكم الاخوة والاخوات، جزاكم الله خيرا، سلامه.